السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. كتير من بناتنا لما بنيجي نجوزهم كل اللي نعرفه عن الجواز نجهز الجهاز ونبقى مشغولين في التكاليف والمصاريف، ويلا هوب زغرة غني اتجوزت، من غير ما نؤهلهم التأهيل الصح للجواز. لأن في دلوقتي الدنيا اتغيرت، في كورسات تأهيل الزواج، في حل مشكلات الزواج، في كورسات عن الحياة الزوجية الجديدة، في حاجات كتير اتغيرت في الدنيا. لكن احنا زي أهالينا ما اتجوزوا بقوا بيجوزونا، نغني ونسقف ونعمل الفرح ويلا الحمد لله جوزناها وخلصنا منها عقبال كل اللي أصغر منها. وهنا البنت بتقع في حيرة كبيرة، عايزة تعرف، عايزة تفهم ازاي تتعامل مع جوزها، ازاي تتعامل مع حماتها واخوات جوزها، ازاي تحل ازمات الزوجية، ازاي تدير ميزانية المنزل، ازاي تشتغل صح بيتها في الحياة الجديدة اللي اتحطت فيها. وهنا بتضطر تلجأ لصديقاتها أو أي حد عنده خبرة من العيلة من جيرانها، بتلجأ للنت لجروبات البنات، وناهيك عن جروبات البنات واللي بيتقال فيها واللي بيحصل فيها. ولا سيما بقى إن البنت تقع فريسة في إيد شيطانة من شياطين الإنس اللي بتلقنها أصعب دروس الحياة الزوجية. زي إيه؟ الحما عمى. خلي بالك اخوات جوزك العمة عقربة، اللي هيبقوا عمات ولادك دول عقارب، وظبطيه قبل ما هو اللي يظبطك. عرفيه طبعك وعرفيه نظامك ومشيه على نظامك بدل ما هو اللي يمشيك على نظامه. ومحدش احسن من حد، انت زيك زيه، بالذات لو شغالة زيك زيه. اشتغلتي في البيت هو يشتغل زيك زيه، تشيلي حاجة يشيل حاجة، يقولك كلمة تقولي له كلمة. وخلي بالك الحياة الزوجية على حسب ما تعودي جوزك، اديله على دماغه من الأول عشان تعرفي تمشيه صح. والله يا بنات ده بيحصل، والله بيتقال. ونصايح ايه بقى بتتقال من القلب الاسود للقلب الغلبان الابيض اللي رايح يفتتح ويقص شريط حياة زوجية جديدة. ونسينا تماما وصايا أمامة بنت الحارث لبنتها اللي نجحوا حياتنا الزوجية، واللي كانوا زمان بيدرسوها لنا في المدارس في تانية اعدادي وتالتة اعدادي علشان لما نكبر نبقى حافظين وصية أمامة بنت الحارث لابنتها عند الزواج، واللي بتقول لها فيها: أي بنية، إنك فارقت الجو الذي منه خرجت، وخلفت العش الذي فيه درجت. يعني كبرتي وتربيتي إلى وكر لم تعرفيه، وقرين لم تألفيه. يعني بيت جديد ما تعرفيش ايه اللي فيه، وقرين هيبقى معاكي ليل ونهار ما انتش واخدة عليه ولسه جديد عليكي، لسه هتبدأي تتعرفي عليه. فكوني له أمة يكن لك عبدا. يعني تطيعيه يطيعك، تسمعي كلامه يسمع كلامك، تكوني حنينة عليه يكون حنين عليكي، تفهميه وتكوني ودودة وتحتويه. حنان الأم لابنها والأخت لأخوها هيكون ليكي ابن لأمه وأخ لأخته. تعالوا نشوف بقية الوصية. الصحبة بالقناعة، يعني لازم تحسسيه انك مقتنعة بكلامه وفهماه. وحسن السمع له والطاعة، يعني مش بيبقى هو بيتكلم وانت بتتكلمي مش بيعلي صوته تعلي صوتك ويتكلم وتقطعيه، لا ده مش تبع الوصية ولا تبع أخلاقنا خالص. مهمة أوي النقطة اللي جاية دي، التعهد لموقع عينيه، يعني عينه ما تقعش منك على حاجة وحشة. والتفقد لموضع أنفه، يعني مناخيره ما تشمش منك ريحة وحشة، لا ريحة عرق ولا ريحة مطبخ مكركب ولا ريحة حفاضات أطفال ولا ريحة غيارات عايزة تروح الغسيل وما راحتش. وبتكمل كلامها تقول لها إيه: فلا تقع عيناه منك على قبيح، ولا يشم منك إلا أطيب ريح. أهم نصيحتين في القصة دي كلها. والكحل أحسن الحسن، يعني بيخليكي جميلة الجميلات. والماء أطيب الطيب، اتوضي استحمي. أطهر حاجة المية، وأجمل حاجة بتطيب جسم الإنسان هي المية. والتعهد لوقت طعامه، والهدوء عنه حين منامه، يعني ما يبقاش جاي من الشغل هلكان وتعبان ومحتاج ياكل لقمة ويريح، ويجي يلاقيكي قاعدة على الفيس ومفيش أكل، أو يلا عيش وجبنة، أو يلا نقضيها أي حاجة. إذا كانت الظروف بتسمح بكده ومفيش في الإمكان غير كده فخلاص الحمد لله على اللي موجود. لكن لو في إمكان وفي أكل وإنتي كسولة وما عملتيش أكل ومعتمد على إنه طيب وبيعدي، النهاردة طيب وبيعدي، بكرة هتلاقي إنسان تاني خالص عمرك ما شفتيه قبل كده.
ماما بنت الحارث بتكمل كلامها وتوضح النقطة دي وتقول لك: فإن حرارة الجوع ملهبة بتولع في جسم الإنسان، وتنغيص النوم مغضبة بتغضبه وتخرجه عن شعوره، وتسمعي ما لا يحمد عقباه. بعد كده: الحفاظ على بيته وماله، والإرعاء على حشمه وعياله، ولا تفشي له سرا ولا تعصي له أمرا. مهمة جدا، لأن في بعض البنات بتحكي كل اللي بيحصل لأمها أو لأختها أو لصديقتها، وده يعني شيء بغيض وممقت وبيخرب الحياة الزوجية. فإنك إن أفشيت سرا لن تأمني غدره، وإن عصيتي أمره أو غرتي صدره، يعني هيكتي غضبه عليكي. ثم اتقي الفرح إن كان فرحة، يعني حزين، والاكتئاب إن كان فرحة. ما يجيش من بره بخبر حلو كده ولا ترقية ولا خبر جميل وانتي قافلاله وشك قافلة بيضة. فإن الخصلة الأولى اللي هي الفرح لما هو يكون زعلان من التقصير، والثانية اللي هي النكد والاكتئاب لما يكون فرحان من التكدير، زوجة نكدية. وكوني أشد ما تكونين له إعظاما، عظميه كده وحسسيه إن هو مهم، ولولاك ما كناش عملنا كذا وربنا يخليك لينا. يكن أشد ما يكون لك إكراما، واعلمي أنك لا تصلين إلى ما تحبين حتى تؤثري رضاه على رضاك. ودي معادلة صعبة جدا، كتير من بناتنا ما بيقدرش يطبقها. وتؤثري هواه على هواك، يعني هو بيحب حاجة أو ليه مزاج تعملي الحاجة الفلانية وانت مش عايزة تعمليها، اعمليها وإن كرهتي، فطالما فيها رضاه إن شاء الله يكون فيها رضا الله، طالما شيء لا يغضب الله. نداء أخير لشياطين الإنس والجن: سيبوا بناتنا في حالهم، سيبوهم يعيشوا حياة هادية، حياة فيها قوامة للراجل وأنوثة للبنت وسعادة للطرفين. ربنا يسعد بناتنا وأولادنا ويملى بيوتنا بالسكن والسكينة والرضا والرحمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.